الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا سمعوا नहीं है سمعوا मीम की जेर को और बारीक करें. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.